شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله زين. طبعا هسه احنا بالمزرعه، تعالوا شوفوا ويانا. وقف، اسمع اسمع. تقدر تشمر روحك وين من جوا؟ والله بس خل ابدل واجيكم. ابدل واجيكم. يلا خل اشوف جعفر راح يبدل ويجي. لا حطيت لو بعدكم لعن جعفر ما يطلع لحد ما تحطون. جعفر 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 على ظهره على ظهره. ها بابا. ها طبعا شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله زين. طبعا هسه احنا بالمزرعه، تعالوا شوفوا ويانا. اول شيء عندنا القعدات، هنا عندكم قعدة، هنا عندكم قعدة، هناك اكو قعدة. تعالوا خلينا نشوفها. طبعا اليوم ردنا نغير جو، فجينا لهاي المزرعة. لو قالت بابا خلينا نسوي vlog ونصور المزرعة. هنا قاعدة. okay. وبعد وين اكو قاعدة صدق؟ هناك. شنو؟ هناك هذيك اكو. والمسبح. اي، وهذا عندكم مسبح، وهذيك قاعدة جو هناك تصير جو المسبح. اقول لك روعه، غير طب من جوا نشوف والله البيت من جوا. تعالوا نشوفكم الجو. يلا امشي. اي هسه خلينا نطب يلا. بابا انا شلون؟ تعالوا اشوفكم الملاعب، تعالوا اشوفكم القعدة، تعالوا اشوفكم هيك. ترى جاي يسجل. والله والله. يلا عادي. يلا طب. طبعا عندكم ما شاء الله. طبعا عندكم هاي هذا احنا شو نسميه؟ هول، استقبال، شو يسمونه؟ هذا الهول، وهاي تقتل ذبان. وهذا عندكم المطبخ. هاي ثلاجة، هذا طباخ، هاي مالته ما شنو. اكو غرفة، اكو غرفة خلينا نطب ونشوفها روح. نشوف الغرفة. هنا تكرهون حمام. شعل الضوء روعة. الغرفة هذا وين يفتح؟ okay. عندكم هاي الغرفة، هنا ام الاثنين، وهنا ام الواحد، وهنا عندكم طلع يعني تطلعون برا. اي هيك. اي وهذا كنتور. okay. okay. طبعا عندكم ها جعفر. okay. تعالوا هسه نشوف الملاعيب. okay، وعندنا هاي شنو هاي روعه؟ هناك اكو ملاعيب. ملاعيب؟ اي. يعني قصدك حديقة كبيرة. اي اي. روعه. ها. وهاي المنضده. بابا هاي شو يسموها صدق؟ منضده وفيشه. ها هذيك فيشه، هذيك منضده. وهاي الحديقة. ها روعه وين راح تقضي؟ تعال روعه. ها تعال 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 شوي من المسبح خلينا نصور. بابا يخوفنا. جعفر تعال. لا لا تقدرون تلعبون. تعال تعال. هنا تقدرون تقعدون انت واخوك ابوك امك. تجون كلها تنزل. تجون تقعدون هنا. اي. تحطون هنا طاولة. okay. خضار اي شيء. هل موجود؟ اكلوا وتونسوا على راحتكم. جعفر. ها. اي ذاك ما جعفر. جعفر وقف، اسمع اسمع. تقدر تشمر روحك بين من جوا؟ والله بس خل ابدل واجيكم. ابدل واجيكم. يلا خل اشوف جعفر راح يبدل ويجي. وش؟ ها انت وين رايح؟ يلا جعفر يلا جيت؟ لا لا تخاف. ترى مو عمي والله جاي يطبش، ترى مو غميج. ها جعفر والله قوم وين يوصل؟ يلا بالجعافير، يلا وين التحدي قلت اسوي؟ تباوع علي من الجامع؟ بس خل هنا اول شيء عمي. ها جاي يسوي حمار؟ ها نوني نوني ننوش حلو؟ متأكد؟ ننوش اتحداك تحدي؟ تسوي لو ما تسوي؟ انت قزم قزم راح تغرق. انت قزم لو مو قزم؟ ها ابو الجعافير. انا بالقزم. هذا زاحف. يلا روح. ها عينك على اخوك، عينك على اخوك، عينك على اخوك. لا تغرق. يجي. شو ترمي عنده؟ جبان. واذا جبان عادي. اقول لكم. جعفر روعه. شو انتوا اول ما جيتوا على المي واحد يرتاح شوية كذا. ها ننوش باوع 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 الحركات. شوف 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 ننوش ما عرفته. ها جعفر تعال نونو، تعال خلينا نشوف جعفر. ننوش تعال. ها ننوش وابو جعافير وقف، خلي اجي اصورك والله. تبين له لا؟ خليني اشوفك جعفر، يلا خليني اشوفك تبين له لا. يلا 3 2 1. والله عمو كفو كفو. جعفر ايش قد تبقى جوه؟ ما اقدر يعني، ما اقدر. هذا الماء ابقى لازمه بس دنق راسك، ابقى لازمه ودنق راسك نحسب لك. يلا okay. اي بس غط والله شوف ايش قد. يلا 1 2 3. 14. هسه شوف روعه تدبرها ولا لا؟ روعه ها لا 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 مو هيك روعه، مو هيك جعفر. هي هاي حركة؟ ها ابو جعفر خلينا نشوف ننوش. ها نوني، ها جا شو تسوي؟ ها جا تسبح. انت خوسه، انت خوسه بوحشي، تسبوحشي قوي؟ جعفر انا شو انت بس هذاك تسبح تسبح. حركات حركات حركات. ايه اريد حركات. اسمع شو تريد؟ يعني راح شو تسوي؟ يلا عمي راح اصير لك من انا، اصبر لي. يلا حطيت لو بعدكم لعن جعفر ما يطلع لحد ما تحطون. جعفر جعفر ها ماذا تريدون بعد؟ بارد ما اقدر. ها العباس ليش؟ جعفر انت شلون تسبح؟ صوري صوري هذا، صوري عني. بارد ولا؟ اوقف اوقف، لازم بالبداية شو تسوي؟ راح اسوي حمار شوية شوية. اي نفسي نفسي؟ اي شوية شوية، طب برجليك. ها ها بارد والله. وقف 1 2 لا لا تطير رجال. 1 2 بارد بارد ما اقدر. يا راح اطلع، راح اطلع جعفر، جعفر راح اطلع. لا هسه خليك تشيك. ايه حركات. تعال يلا اسبح. يلا اهجم علي الماي. ننوش تعال تعال. لا جعفر ابوي، جعفر جعفر. ها راح اشتري دي. الدنة. الدنة عليك؟ تعال يمي ولك، تعال يمي ولك، تعال يمي. يلا ابو جعفر راح عليكم السباحة. يلا اسبح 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 من ايدك من ايدك من ايدك. ابو جعفر اسبح على ظهره على ظهره. ها بابا ها تعال بابا اطلع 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 اطلع. يلا حرك، انا لازمك بابا بابا انا لازمك. حرك حرك حرك. ايدك. منو قال لك انا احب امي؟ يلا على بطنك على بطنك على بطنك. هذا دمرني دمرني. تعال ننوش انت سبع، تعال تعال عمك السباق، تعال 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 تعال. جعفر والله انا ايش غمجه؟ غميج؟ والله ما يوصل. وين يوصل؟ والله وصل لي هنا. والله قلتوا يوه. والله غميج اغرق روعه. والله غميج روعه. اجيك؟ ايه. اوقف. يلا احسب لك دقيقة. يلا بين من جوا، بين من جوا. عادي؟ راح اصورك من جوا. تعال جعفر، تتحداني؟ تعال، يلا غطتها. بابا بين راسك. يلا تعال بس خليني جعفر. يلا بابا بين راسك. تمام؟ اي يلا 1 2 يلا. بس خليني جعفر. okay يلا. بابا هيك خذ نفس. تريدين افحط من هسه؟ يلا تعال. انا امدد وياكم، امدد وياكم. والله بابا لو جايب شي بلاستيك كان امدد الكاميرا. والله وياكم. ايه بس ترى مو ضد الماء. يلا ابو جعفر. ادري. هذا ابو جعافير. يا هل يبقى اكثر واحد. okay؟ يلا. رجع شوي لورا عم تطلع الصورة. ادري بابا بس شوي. والله نجي نزل خلي ثبت. لا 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 لا. بس خل اشوفكم. لا لا عادي بس انت على طرف الجو ها. قمزتني، انا غرقت. يلا روح، يلا واحد، انت حسبي. 1 2 3. با 15. بابا والله والله من طلع الطاف. يا الفاز، يا الفاز جعفر. بابا متفقين. بابا ما تصير. لا حسبتك بابا. والله تعلمنا احنا بالمزرعه. ها؟ بالمزرعه ونسبح ونلعب وحتى تحلمت هيجي. نفس الحلم؟ اي منوش غرق. وانا رحت نقبته. انا حد يركب مخ. هسه طف الضوء، طف الضوء خلينا ننام وكافح لا. يلا.